السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا حصة اليوم غادي نتكلموا على المعادلات التفاضلية les équations différentielles. Donc qu'est-ce qu'une équation différentielle et comment résoudre une équation différentielle. إذا une équation différentielle est une équation ayant pour inconnu une ou plusieurs fonctions. إذا l'équation différentielle هي واحد l'équation لانكوني يعني المتغير ديالها كيكون عبارة عن دالة. إذا في المعادلات العادية كان المتغير عندنا هو x أو y أو z. المتغير في ليكواسيون ديفيرونسيال كيكون عبارة عن دالة. إذا كنقولو دالة كنقولو f دو x g دو x ممكن نسميها y دو x et ainsi de suite. Donc il se présente sous la forme d'une relation entre ces fonctions inconnues et leurs dérivées successives. إذا هاد الفونكسيون هادي كتكون عبارة عن واحد العلاقة اللي كاينة ما بين الدالة وما بين المشتقات ديالها. إذا إلا خدينا مثلا هاد ليكواسيون فكنلقاو 5y بريم ديال المشتقة ديال الدالة y دو x زائد 6y دو x إيكال 3. إذا هادي إيكواسيون ديفيرونسيال. ممكن كذلك تكون المشتقة الثانية 6y دو بريم ناقص y بريم زائد جذر جوج y est égal à x. إذن هذه كذلك équation différentielle. Donc l'ordre d'une équation différentielle correspond au degré maximal de dérivation auquel l'une des fonctions inconnues a été soumise. إذن في l'équation différentielle عندنا l'équation du premier ordre ou bien du deuxième ordre. إذا شكون اللي كيحدد هاد لوغد كيحددو المشتقة. إذا إلا كانت عندنا المشتقة الأولى فقط والدالة إذا هادي كتسمى إيكواسيون دو بروميي أوردر. إلا كانت عندنا المشتقة الثانية إذا هادي كتسمى إيكواسيون دو دوزيام أوردر، يعني المعادلة التفاضلية من الرتبة الأولى أو من الرتبة الثانية. إذا pour simplifier l'écriture d'une équation différentielle, on note l'inconnu y au lieu de y de x. إذا عادة باش نختصروا ولا باش نبسطوا الكتابة المعادلة التفاضلية ف أوليو باش نكتبوا y دو x كنكتبوا y. إذا المعادلة الأولى غتصبح على شكل 5 y بريم زائد 6 y تساوي 3. المعادلة الثانية 6 y دو بريم ناقص y بريم زائد جذر جوج y تساوي العدد 0. الآن دابا غادي ناخدو المعادلة التفاضلية اللي كتكون مكتوبة على هاد الشكل هذا على شكل y دو بريم كتساوي لنا ay زائد b. إذا هادي إيكواسيون ديفيرونسيال دو بروميي أوردر. إذا الحل لهاد المعادلة هادي donc la solution générale de l'équation différentielle E est l'ensemble des fonctions y de x est égal lambda au x moins b على a. إذا مادام عندنا المعادلة مكونة من دوال يعني المتغير عبارة عن دالة إذا الحل كيكون عبارة عن دالة كذلك، وبالتالي الحل كيكون عبارة عن مجموعة من الدوال. إذا حنا كناخدو هاد القاعدة بلا ما نبرهنو عليها. إذا إلا كانت عندنا ليكواسيون ديفيرونسيال مكتوبة على الشكل y بريم est égal à y زائد b بحيث a و b كينتميو ل r عدد حقيقية. إذا لونسومبل دي سوليسيون يعني مجموعة الحلول كتكون هي الدوال اللي كتكتب على هذا الشكل هذا لامدا او ا اكس ناقص بي على ا. إذا كيكون الحل عبارة عن مجموعة من الدوال. لامدا عدد حقيقي كينتمي ل r. هاد لامدا هادي يمكن لي نلقاه إلا كان عندنا الشرط البدئي ولا الشروط البدئية لي كونديسيون انيسيال. في حالة إلا كان عندي بي كيساوي 0 بحال هاد الحالة هادي ف مجموعة الحلول لونسومبل لي سوليسيون كتكون على الشكل و ا اكس. إذا بي كيساوي لنا 0 يعني ناقص بي على ا 0. في الحالة الثالثة كيكون عندنا y بريم كتساوي لنا بي ف لونسومبل
دي سوليسيون كيكون على شكل بي اكس زائد لندا. إذن هادو ثلاثة ديال لي بوسيبيليتي. غادي ناخدو أمثلة أو تمارين تطبيقية. إذا ديتيرميني لا سوليسيون جينيرال دو ليكواسيون ديفيرونسيال أو. إذا عندنا إيكواسيون ديفيرونسيال مطلوب نحددو لا سوليسيون جينيرال دو سيت إيكواسيون. إذا كناخدو الدالة. إذا أول حاجة خصني نرجع المعادلة على هاد الشكل هذا، على الشكل إكغيك بريم كتساوي لنا أ إكغيك بلس بي باش نطبق عليها القاعدة. إذا أون أ 5 y prime moins 2 y est égal à 3. إذا équivalent 5 y prime ناقص جوج y كنديها للطرف الثاني. إذا كترجع جوج y زائد 3. إذا خصني نتخلص من 5 إذا كنقسم على 5 كيولي y بريم كتساوي لنا جوج على 5 y زائد 3 على 5. إذا أ في هاد الحالة شنو كتساوي؟ أ كتساوي لنا جوج على 5 و بي كتساوي 3 على 5. إذا لا سوليسيون جينيرال de l'équation de l'équation E, l'équation différentielle E, شنو هو؟ est l'ensemble des fonctions إذا l'ensemble des fonctions. حنا بالنسبة للقاعدة العامة عندنا لا سوليسيون كيتكتب على هاد الشكل هذا، على شكل لندا ليكسبونسيال ديال أ إكس ناقص بي على أ. إذا نطبق القاعدة. إذا لندا ليكسبونسيال أ إكس إذا جوج على 5 إكس ناقص بي على أ أي 3 على 5 على جوج على 5. إذا 3 على 5 مضروبة إلا بسطناها غادي نضرب في المقلوب. إذا في 5 على جوج إذا غتولي لنا 3 على جوج. إذا هذه هي 3 على جوج. إذا هذا السؤال الأول. السؤال الثاني دابا ديتيرميني لا فونكسيون اف سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسيال او تيل كو. إذا هذا عطينا الشرط البدئي. إذا طلبوا منا نحددو لا سوليسيون اف إلا تحقق ليها الشرط البدئي. إذا f est une solution. شنو كتعني solution؟ f est une solution de E. إذا f solution de E يعني أن f de x donc f de x كتساوي هاد التعبير هذا. إذا كتساوي لنا لندا ليكسبونسيال ديال جوج على 5 إكس ناقص 3 على جوج. إذا دابا مطلوب منا نحدو لندا. إذا حنا عندنا اف د زيرو كتساوي لنا 1. إذا شنو غادي نديرو؟ غادي نعوضو. إذا اف ديال زيرو إذا كنعوضو إكس بزيرو. إذا لندا ليكسبونسيال جوج على 5 زيرو ناقص 3 على جوج. إذا ليكسبونسيال ديال جوج على 5 في زيرو هي ليكسبونسيال ديال زيرو أي 1. إذا شنو كيبقى لينا؟ لندا ناقص 3 على جوج. شنو كتساوي؟ كتساوي لنا 1. إذا لندا كتساوي لنا 3 على جوج كنديها 3 على جوج لواحد جهة الواحد زائد 1. إذا لندا كنوحدو المقامات. إذا 3 على جوج زائد جوج على جوج أي 5 على جوج. دونك f de x est égal. إذا كنعوضو لندا بالقيمة ديالها هي 5 على جوج
ليكسبونسيال ديال جوج على 5 إكس ناقص 3 على جوج. إذا هذه هي لا فونكسيون اف. مثال أو التمرين الثاني: déterminer la solution générale de l'équation différentielle E. إذا بنفس الطريقة، إذا نحاولوا نرجعوا المعادلة على هذا الشكل هذا، على شكل AX زائد AY زائد B. إذا on a 2y' زائد 3y est égal moins 4. إذا جوج y' ناقص 3y كندير الطرف الثاني غتولي ناقص 3y ناقص 4. إذا y' نقسمو على جوج باش نتخلصو من هاد الجوج اللي هنا. إذا هي ناقص 3 على جوج ناقص 4 على جوج. إذا 4 على جوج كتساوي لنا جوج. إذا أ كتساوي لنا ناقص 3 على جوج و B est égal moins 2. Donc, la solution générale de E et de l'équation différentielle E est l'ensemble des solutions et l'ensemble des fonctions. إذا شنو هما هاد لي فونكسيون؟ هما لي فونكسيون اللي كيتكتبوا على شكل ليكسبونونسيال. إذا حنا قلنا الحل بشكل عام هو ليكسبونونسيال أو لا لاندا ليكسبونونسيال ديال AX ناقص B على A. نديرو التعويض. إذا لاندا ليكسبونونسيال ديال AX إذا ناقص 3 على جوج إكس ناقص B على A، أي ناقص جوج على ناقص 3 على جوج. إذا جوج ناقص جوج على ناقص 3 على جوج، إلا بسطناها شنو غتعطينا؟ إذا ناقص مع ناقص مشات، إذا كتبقى لينا جوج مضروبة في لانفيرس ديال 3 على جوج، أي جوج على 3. إذا هي 4 على 3. إذا هذه كاملة غتعطينا ناقص 4 على 3. إذا هذا الإجابة بالنسبة للسؤال الأول. Donc, déterminer la fonction f solution de l'équation différentielle E telle que. دابا الإجابة على السؤال الثاني بنفس الطريقة. Donc f est une solution de E. Donc f de x est égal quoi? Est égal هاد التعبير هذا لاندا ليكسبونسيال ديال ناقص 3 على جوج إكس ناقص 4 على 3. إذا خصنا نحسبو لاندا. إذا عندنا اف دو زيرو est égal à 2. donc اف ديال زيرو إذا كنعوضو هنا هي لاندا ليكسبونسيال ديال ناقص 3 على جوج في الزيرو، أي ليكسبونسيال ديال زيرو ناقص 4 على 3، أي هذه كتساوي لنا لاندا ناقص 4 على 3، وهذه كتساوي العدد جوج. إذا لاندا كتساوي 4 على 3 زائد جوج. إذا المقام الموحد هو 3، إذا غادي نضربو في 3 هنا، نضربو في 3. إذا لاندا إيت إيكال، إذا 4 زائد 6 اللي هي 10 على 3. دونك اف دو إكس إيت إيكال كوا؟ إذا 10 على 3 ليكسبونونسيال ديال ناقص 3 على جوج إكس ناقص 4 على 3.